فرنسا واعرين، فرنسا واعرين. اذا النتيجة ماركاو جوج. 2 اكيدا لرفقاء اشرف حكيمي فيما تبقى من عمر هذه المواجهه، لما يكون عندك لاعبين. مالك اخويا وهبي، مالك على هاد اللعبة هذا؟ عطيتي الاحترام لفرنسا اكثر من القانون كاع. مالك اخويا؟ الله حنيني، عندنا ما ندير. باقيين 2-0، الدقيقة وقيله 70. خرجت بحالتي انا، والله ما كملت. معليش معليش، كتوقع فيها خير من الخير. خرجنا. ها الله خويا، بقاو على خاطركم سيدي. كاس افريقيا اختي، وانا حالفه على ديك التخنخينه والبكا والعصاب. غادي نوض نضرب شي ربعه ديال دوليبان ديال 1000 1000 1000 1000. وحق الله ما فياش البكي وعيني كيبكيو. طاحت لي شي حاجة في عيني. الحارس ديالو ما عرفنا اين تحسينه ضارب، شمن اللون لابس. خونا هذا هو الجهد باش ما نكذبوش على راسنا. فرنسا لعبت بفرقة complète وعندهم فرقه اخرى في الاحتياط. حنا الدراري ديالنا كانوا مضروبين، دراري مهمين. Coupe du monde كلها لعبناها بلا زنزولي. صوروا معايا دابا الزنزولي والصيباري كون كانوا في هذا الماتش. الصيباري مضروب، شادي رياض مضروب، اكد مضروب. الحمد لله درنا Coupe du monde زوينه. تفرجت قبيلات كانوا الطليانيين كلهم كيشجعوا المغرب. خروج مشرف 2-0، match technique بزاف، ماتش صعيب بزاف، quart finaliste جوج المرات على التوالي. شرفنا l'Afrique، شرفنا العرب، شرفنا المغاربه. الحمد لله بلادنا كلشي ولا كيتبعها، كلشي ولا كيشجعها. الكره ديالنا غادية مزيان. نتمنى ان الميادين الاخرى تا هما يتبعوا. ما عندنا لاش نحزنوا ولا نديبريمي ولا شي حاجه، زعما باش نكونوا متفاهمين، وخيرها في غيرها ان شاء الله. 90 دقيقة. يلا دير ديرها واحد بعدا. 2-0. انا اصلا دخلت. غادي نقول مازال ما سالاتش، ولكن وقيلا سالات، وقيلا سالات. Les blessures شوف les meilleurs éléments في défense، في الهجوم. Bravo bravo الدراري، ونكون دايرين Coupe du monde واعر، مازال ما نحطوش يدينا. فرنسيون، الهدف الثاني. ديمبلي سجل الهدف الثاني. ديمبلي وجد الثغرة مرة أخرى بتسديدة على يسار حارس المرمى ياسين بونو. أخيرا ظهر ديمبلي، يعني وإن غاب لكن في وقت هنا حاسم، وفي ضربة واحدة يتمكن من زيارة شباك ياسين بونو. وأنا قلت الصعب أنك تواصل بهذه الطريقة أمام الفرنسيين. إذا النتيجة تتغير 2-0 لفائدة المنتخب المغربي، والمسجل هنا ديمبلي. إذا 2-0، المهمة تزداد تعقيدا لرفقاء أشرف حكيمي فيما تبقى من عمر هذه. ونهاية المشوار المنتخب الوطني في كاس العالم. الحمد لله على كل شيء، اللهم لك الحمد. ما نلومو حتى شي واحد، ما نلومو لا لعابه لا مدرب لا staff technique. الدراري داروا داكشي اللي خاصهم يدار، داروا داكشي اللي عليهم. فرنسا ما عندك ما دير، لان فرنسا عندها ثلاثة الفراقي في ال banc de touche، c'est normal. الحمد لله على كل شيء، خيرها في غيرها. برافو الدراري، شرفتونا في Coupe du monde. ما كانش عندنا، ما درناش Coupe du monde ساهل، لان من البداية وانت كتلعبي مع الفراقي الكبار. اللهم لك الحمد، برافو الدراري. الخير ان شاء الله لقدام، وديما مغرب، وراه ديما مغرب. تخيلوا هذه الدقيقة 85 والجمهور خارج. علاش؟ حيت ما كاينش احساس انه المغرب اليوم قادر انه يرجع في الماتش. في الماتش ديال هولندا بقى الجمهور حتى الدقيقة 90. علاش؟ كتكون عارف وحاسب المنتخب ديالك قادر يرجع. اليوم للاسف الجمهور جا والمنتخب ما جاش. زعلان؟ أكيد أكيد، كنت بتمنى الفوز للمنتخب المغربي، لكن قدر الله وما شاء فعل. يعني كان بالإمكان أحسن مما كان في هذه المباراة تحديدا، لكن بالنهاية في فائز واحد. ارفع راسك، أنت مغربي. 10 منتخبات إفريقية تأهلت، أنت آخر من خرج. 8 عرب تأهلوا، أنت آخر من خرج. أنت بطل العالم للفئات السنية، وبطل أفريقيا المحليين، وبطل العرب. يعني إن شاء الله كنا نتأمل الرحلة طول، لكن بالنهاية الخسارة حدثت، وكنا بنتمنى شوي لو كان يعني المغرب اللي بنعرفه، اللي شفناه امام كندا، اللي شفناه امام هولندا، يكون aggressive اكثر. لكن hard luck، ارفع راسك، انت مغربي، وعلى الاقل فزتوا بقلوب الملايين، وانا واحد منهم. ديكتاتور كيليان مبابي ديكتاتور. زعما هادو واش غنسولكم علاش العرب ما كيمشوش لل finale؟ ما كاينه السياسة معلم، السياسة في هادشي. نتوما حنا كناكلوا التبن، ما العرب كياكلوا التبن. كيليان ديكتاتور، كلشي عاق بيكم. كنا غا درنا شي ماتش واعر وكنا كنزكلوا البيوت ولعبنا وتقاتلنا وكذا، ما يبقاش فيا الحال. اللي بقى فيا الحال دابا رجعنا لعبنا اللعب ديال الطاوسي، وهذاك حكيمي، داك حكيمي اكبر نصاب في هذا اللعب ديالو مع باريس سان جيرمان. c'est normal غيلعب ليه، انا كاين واحد السيد سميتو ناصر الخليفي غيتري عليه، الا ما كانش كيلعب راه غيتري عليه. ولكن كيجي للمنتخب حيت كيصحاب راسو راه هو كبر من المنتخب، يدير ما بغى. بديش غادي نقول لكم دابا مزيان مزيان مزيان. دابا ملي تقصى المنتخب نرجعوا دابا لمواضيع الشأن الداخلي ديال المغرب، واولها واحد الزيادة ديال هاد الصباح. راه كيصحاب اليوم راه نسيناهم وداك الشيء، حيت شافونا ملاهي مع كاس العالم وهذا، زايدين واحد الشركة دابا صوتي مبحوح. ابتداء من غدا ارى لك دابا المواضيع. بعدا اول موضوع غندوي عليه هما دوك الزيادة ديال دوك الشركه، ونشوفوا كي نديروا باش نحاولوا يعني نعالجوا الموضوع اللي كان متعلق بهذه الزيادات. صباحكم مبروك. ماتش خيره في غيرها، لعبنا ما لعبناش مزيان الصراحه. فرنسا كانوا قويين علينا، يا اما كنربحوا يا اما كنتعلموا. rendez-vous en 2030 je pense. خطه فاشلة اننا ندافعوا الماتش كامل، ما كانت حتى شي فرصة ولا un seul tir cadré، c'est pas du tout suffisant. donc ال coaching ممكن يتحاسب، واخا grosso modo وهبي كان واعر. برافو على l'équipe، رجال وسود ديال بصح. rendez-vous en 2030 ومن الاخطاء نستفيد. نستاهلوا نخسروا صراحه، احسن منا فرنسا بزاف الصراحه، هي هادي احسن منا بزاف. ما بغيتش تكون كنبكي بحال المصريين، ولكن راه ما تفهماتش ليا التصميكه اللي داروا لينا في ديك الماء اللي كانت في البيت الاول. الاعادة ما بانتش، الاعادة ما بانتش، صمكوها علينا في هذيك الماء اللي كانت في البيت الاول. واخا راه نساهلوا نخسروا، ولكن راه داروا لينا تصميكه واعره. انا خرجت من الستاد، عرفتي تيبان لي المغاربة بزاف خارجين. كاس فرنسا هادي. 2-0 هادي. على الماتش. الصراحة واش غنقول لكم، برافو الدراري، برافو الدراري، الطموح ديالنا كان كبير، فهمتي؟ المهم من ال demi-finale الصراحة ديال قطر تراجعنا خطوة وحده للوراء، ماشي مشكل، كنبقاو ابطال، فهمتيني؟ كنبقاو ابطال في عين الافارقه، ماشي سوقنا في الاخرين. كاين هادشي ولا ما كاينش؟ ما رجعناش خطوه، راه هذا ال demi-finale. هذا راه finale بالنسبة ليا، ولكن حتى حنايا تصرنا، حنايا المغاربة تصرنا، فهمتي؟ راه كان بالامكان، ولكن ما عرفت شنو، والله ما عرفت شنو هاد الكره هذه. المهم يا ربي يجيني الناس اليوم. نكونوا واقعيين، اليوم. ما كناش الصراحه. فين هي الفرقة اللي لعبت؟ واش بحال هكا لعبنا مع البرازيل؟ وهذه هي العقدة الصراحة اللي تتبقى عندنا. عرفت. السعادة واضحة. اختي مشات عليك 1000 درهم. المباراة، هذا الفوز، هذا التأهل والله الذي تنصر. يجعل المنتخب الفرنسي يواصل المشوار ويؤكد مرة أخرى، خصوصا في هذا الدور. كانت في كرة واحدة في المباراة. لو تحسب عدد الفرص، فرنسا كانت فرصها أكثر، حتى الإحصائيات اللي تظهر بين الفينة والأخرى.